السلام عليكم البنات، صحة رمضانكم ان شاء الله يا رب تكونوا بخير وفي دوام الصحة والعافية. جيتكم اليوم بواحد التحلية بزاف سهلة وبسيطة لكن طعمها خيال. هذه التحلية تحلية الفراولة بطبقات الكريمة والبسكوي، تشبه بزاف الفريزي. هذه التحلية البنات عملت ضجة في مواقع التواصل الاجتماعي خاصة الفيسبوك. كما قلت لكم البنات التحلية بزاف سهلة. مالا البنات بدون إطالة نروح نشوفوا مع بعضنا الوصفة وطريقة التحضير. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يغفر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر يجبر قال. اذا نبداو في التحليه تاعنا. لهنا بطبيعه الحال الفراز بعد ما نقيوه ونقطعوه، انا قطعته الى دوائر بهذا الشكل. نضيفوا له حوالي 3 ملاعق من السكر. كما نعرفوا انه الفراز يطلق السيرو تاعو بعد ما نحطوه في السكر. اذا البنات نضيف له 3 مغارف تاع السكر هكذا بهذا الشكل، ونخلطهم ونحطهم من جهه حتى يطلق لي السيرو تاعو. من جهة أخرى راح نحضروا الكريمة تاعنا. لهنا واش نحتاجو في الكريمة؟ نحتاجو إلى نصف لتر من الحليب، ونحتاجو إلى 2 ملاعق من المايزينا ولا النشاء، ونحتاجو إلى 2 ملاعق من السكر، ونحتاجو بطبيعة الحال إلى الفانيلا. لهنا فانيلا نديرو السائلة أحسن من بودر، في التحليات نديرو أحسن شي الفانيلا السائلة. إذا نخلط المكونات مع بعض. نجيب كاسرونة ونحط فيها الحليب والمايزينا والسكر هكذا بهذا الشكل، ونخلطوهم كامل بارد في بارد. ولهنا نخلطو جيدا باش ما يهبطلناش هذاك النشاء. كما نعرفوا الخاصيه تاع النشاء انه ينزل لتحت. هكذا البنات نخلطوه ونحطوه على النار ونستمروا في الخلط هكذا بهذا الشكل. هكذا البنات نستمر في التحريك على نار متوسطة. نبقى هكذا نحرك حتى نتعقد لي الكريمة تاعي وتبدا دير لي هذو الفقاعات. كي تبدا دير هذو الفقاعات كما راهي موضحة في الشاشة، هنا نعرف بلي الكريمة تاعي واجدة. وهنا نضيف لها ملعقة صغيرة من الزبدة، ونضيف لها ملعقة من الفانيلا السائلة هكذا بهذا الشكل، ونخلطوا المكونات حتى تذوب لنا هذيك الزبدة هكذا بهذا الشكل. وهنا نجيب ان ريسيبيون نبدا نفرغ فيه الكريمه تاعي هكذا بهذه الطريقه، ونجيب ان بابي فيلم ولا لو بابي سيلوفان ونبدا نغطيه فوق الكريمه مباشره. اذا البنات نديرلو البابي سويتو ولا البابي سيلوفان ونحطه في الثلاجه حتى يرتاح لي لمده نصف ساعه. اذا نحط البابي سيلوفان هكذا على السطح تاع الكريمه تاعنا هكذا باش ما ديرليش هذوك الفقاعات ولا القطرات تاع الندى وتفسد لي هذيك الكريمه هكذا البنات بهذا الشكل، ونحطها في الثلاجه. هنا من جهه اخرى نجي الفراز تاعنا بعد ما طلق السيرو تاعو، نبدا نقطر السيرو هذاك تاعو في كاسرونه هكذا بهذا الشكل. من بعد نجيبو كاس اللي يرفد 250 مليلتر، نبدا نقيس فيه هكذا بهذه الطريقه. نحط السيرو هو الاول ونكمل بالماء هكذا البنات. هنا نحتاجو الى 2 كيسان من الماء مع السيرو هذاك هكذا بهذه الطريقه، ونضيفوا لهم الفلون. لهنا الفلون عندنا 100 غرام من الفلون، كل ساشي تهز 50 غرام. 50 غرام ما يعادل 2 ملاعق ونصف من الفلون. لهنا درنا 5 ملاعق من الفلون هكذا، ونخلطوا المكونات مع بعض تاع الفلون مع هذاك السيرو. لهنا ما نضيفوش السكر لانه السيرو هذاك راهو فيه السكر. نخلطهم ونحطهم على النار حتى يعود يغلي لي هذاك الفلون.
لهنا من جهه اخرى جبنا المول تاعنا اللي حنديرو فيه التحليه تاعنا. هذا المول تاع المسكوتشو حطيت فيه لو بابي فيلم هكذا بهذه الطريقه، غلفته جيدا وخليت على الاطراف الزيت تاع لو بابي فيلم هكذا باش نغطيوها من بعد. لهنا نبدا نحط الفراز تاعي كطبقه اولى هكذا بهذه الطريقه. هكذا البنات، ومن بعد نبدا نسوي في الطبقه تاعي، نعدلها هكذا بهذا الشكل، نعدلها جيدا ونروحو نشوفو الفلون تاعنا اذا بدا يغلي. هنا كما تلاحظوا الفلون تاعنا او بدا يغلي ولا راهو يغلي. هنا في هذه المرحله نطفيو على الفلون تاعنا ونضيفوه هنايا مباشره وهو ساخن هكذا بهذه الطريقه. لهنا نضيفو بالكميه ونعدلو بالمغرف ولا لاسباتيل كما تحبوا. المهم باش يدخل لنا الفلون ما بين ذاك الفراز تاعنا هكذا بهذه الطريقه. من بعد نضيف الكميه المتبقيه نضيفوها كامل. بعد ما نضيفو الكميه تاعنا كامل تاع الفلون نخليو حتى تنحى هذيك لا فابور فقط، ومن بعد نحطوه في الكونجيلاتور هكذا باش تجمد لنا الطبقات تاع الفلون. هكذا البنات نسويهم جيدا ونضيفو الكميه المتبقيه. من جهه اخرى نرجعوا للكريمه تاعنا بعد ما ارتاحت الثلاجه، نبدا نضربها فقط بالباتور هكذا بهذه الطريقه. نضربها جيدا هكذا باش تولي لي خفيفه. من بعد نضيف لها حوالي 4 ملاعق من بودره الشونتيي ما يعادل نصف كاس. لهنا 4 ملاعق من الشونتيي نخلطهم هكا ونضربهم جيدا بالباتور حتى تولي لي الكريمه تاعي خفيفه هكذا بهذه الطريقه. وهذه هي الكريمه تاعنا بعد ما تكاثفت كما راكم تلاحظوا. لهنا نرجعوا للمول تاعنا تاع الفلون كما راكم تلاحظوا. لهنا الفلون بعد ما جمد لي نجيبوا لهنا الشرائح هذو خليتهم من قبل تاع الفراز، قصيتهم هكذا شكل طولي على شكل قلب، ونبدا نغمسهم هكذا كما راكم تلاحظوا في الطبقه تاع الفلون هكذا بهذا الشكل. نضغطهم هكذا باش تلصق لي في هذيك الطبقه هكذا بهذه الطريقه. هكذا البنات باش يعطينا منظر شباب على الجوانب. تقدروا ثاني ديروها بالطريقه العكسيه، يعني تغمسوها بالطريقه العكسيه تجيكم على شكل قلب كي تقلبوا الطورطه تاعنا. لهنا جبنا الكريمه تاعنا، شوفوا البنات كيف ولات لي خفيفه. نبدا الكريمه تاعنا نقسمها على 2، ندير الطبقه الاولى هكذا من الكريمه والجزء الثاني نديرو من بعد هكذا كما قلت لكم البنات نقسموها على 2 ونبدا نمشي فيها على المول هكذا بهذه الطريقه. هنا بعد ما سوينا الكريمه تاعنا كطبقه اولى، لهنا نديرو طبقه اخرى من البسكوي. ديروا البسكوي اللي عندكم، تقدروا ديروا ثاني اصابع البودواغ ولا ديروا البسكوي هذا. انا درت هذا البسكوي كما راكم تلاحظوا. ونحتاج ايضا الى العصير لهنا باش نغمسوا فيه البسكوي تاعنا. انا درت لهنا عصير تاع البرتقال ولا تاع الحامض اللي عندكم، لانه كما نعرفوا البرتقال والقارص يتماشانا بزاف مع الفراز. لهنا كما راكم تلاحظوا بديت نغمس البسكوي تاعنا وبديت نحطو على السطح تاع الكريمه هكذا بهذا الشكل كما راكم تلاحظوا. هكذا البنات، وما نساوش ثاني الفراغات لازم نعمروهم. بديت نقسم لهنا في البسكوي تاعنا هكذا بهذا الشكل، نبدا نغمسو ونبدا نملي الفراغات تاوعي هكذا باش يكون السطح تاعنا كامل بالبسكوي كطبقه من البسكوي هكذا بهذه الطريقه. كما قلت لكم البنات ما نخليوش الفراغات، اني عمرت كل الفراغات تاع البسكوي. ونجيبوا الكريمه تاعنا ونديروها كطبقه ثانيه. كما قلت لكم الكريمه تاعنا في الاول قسمناها على 2 هكذا بهذا الشكل. نكمل الكريمه تاعنا كامل بهذه الطريقه ونبدا نسويها على السطح هكذا بهذا الشكل.
هكذا البنات بعد ما سويناه على السطح كامل نبدا ندير طبقه ثانيه تاع البسكوي هكذا بنفس الطريقه الاولى. نبدا نغمس البسكوي تاعنا في الجي ونبدا نديرو. لهنا كملاحظه البنات كي تحطوا البسكوي اضغطوه فقط باش يدخل لنا في الكريمه هكذا بهذه الطريقه. حاولوا انكم تضغطوه باش يدخل في الكريمه هكذا جيدا. من بعد البنات كما قلت لكم في الاول السيلوفان تاعي خليته على الجوانب هكذا بهذه الطريقه باش نغطي الطورطه تاعنا هكذا بهذه الطريقه، ونحطوها في الثلاجه حتى تجمد وتتماسك لنا هكذا باش نقدروا نقلبوها. هنا البنات بعد ما عطيتها وقتها حوالي 6 ساعات في الثلاجه، بما انه احنا في رمضان درتها الصباح ودركا حنقسمها دركا في السهره كما راكم تلاحظوا. لهنا بعد ما جمدت لي جبت الصحن اللي حنقلب فيه ونبدا نقلب التحليه تاعنا هكذا بهذه الطريقه. نهزوا لومول فقط، لهنا راني غلطت حنهز حتى السيلوفان بعد وليت فقت. نحيو لومول فقط هكذا بهذه الطريقه. من بعد نحيو السيلوفان تاعنا ولا لو بابي فيلم هكذا بهذه الطريقه، وتكون التحليه تاعنا واجده. لهنا التزيين اختياري، زينوها كما تحبوا. لهنا نسيت راح الطور اللي قاعده نقسم فيها. هنا تحمست للمذاق تاعها لانها جات شهيه روعه روعه البنات. نتمنى انكم تجربوها. اذا هذه التحليه البنات كي تعطيوها وقت مليح في الثلاجه حتولي متماسكه، وتجي الطبقه تاع الفلون تجي ثاني متماسكه كما راكم تلاحظوا البنات. جات ولا اروع، جات مع البسكوي والكريمه جات طبقه طريه كما راكم تلاحظوا. جا القوام تاعها ولا اروع. نتمنى البنات انكم تجربوها وتستمتعوا بالمذاق نتاعها. كما راكم تلاحظوا البنات كيفاه جات بالمول تاع الاخر، جات وانها مطبوعه جات ولا اروع. فكره رائعه، نتمنى البنات تجربوها. لهنا فقط انا ما زينتهاش، نسيت الطول راحت قسمت لكم. لهنا التزيين اختياري، زينوا كما تحبوا. زينت انا فقط بلي غوزاس تاع الكريم شانتيي كما راكم تلاحظوا. لهنا تقدروا تزيدوا لها ثاني حبات تاع الفراس كما قلت لكم. انا راني خليتهم ونسيت. لهنا فقط زدي غوزاس هذو فقط. اذا البنات ما بقى لي غير نقول لكم شهيتكم بالصحه، شهيتكم في الجنه ان شاء الله. ما بقى لي غير نقول لكم الصحه في